DRN وراديو 1 يقدمان كريم فهمي، محمد ثروت في الضربة الفاضية، بطولة أشرف مصلحي، ياسمين سمير، منى ثروت، أحمد سيف، دعاء رمضان، ميران ممدوح، مي حمدي، إلهامي عزت. والأطفال ياسين تامر حسني، سلمى تامر حسني. الدنيا دسني قطرها والمينا انا هاشكي، رمت همومي ببحرها طلع السمك يبكي. الدنيا دسني قطرها والمينا انا هاشكي، رمت همومي ببحرها طلع السمك يبكي. لو لسه ساكن فيك الخير ما كنا يا دنيا، فكرنا نربط في الكولدير كوبايه ألمونيا. الدنيا سحلاني واخداني جايباني، الدنيا سحلاني واخداني جايباني، بالعرب اكلم ترد طلياني. تعباني باني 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 يا دماغي، تعباني باني باني وظروف جابت داغي. انت عليا تحن يا دنيا يا دنيا وتلاغي، بتلعبيني ملاكمة نصبالي لي محاكمة، وبقول وماله يا ناس اكيد في ليها حكمة. الدنيا دسني قطرها والمين انا هشكي، رامت همومي ببحرها طلع السمك يبكي. الضربة الفاضية، كلمات المقدمة سمر حسين آدم، ألحان هاني فاروق، توزيع موسيقي باسم منير، هندسة صوتية هشام بلال، مدير إدارة الإنتاج أحمد حلمي، تأليف ورشة الكتابة راديو 1 إسلام شلباية، مصطفى نعمان، أحمد مجدي، مصطفى الحارس، أحمد مصطفى، مكساج محمد عبد العظيم، حسام عبد العظيم، الإشراف العام هالة فاروق، رؤية فنية خالد بركات. دخلت من الجولة ومحاولة ومزاولة، مين فينا في الاخر يكسب ويستولى؟ واتحدى حتى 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 ده قراري، واتحدى حتى حتى واكسب باصراري. مش هقبل ان في يوم يقل مقداري، مش هاخد القاضية وهرجعك فاضية، وافتكري اني انتي بالظلم بقى بادية. الدنيا دسني قطرها والمين انا هاشكي، رمت همومي ببحرها طلع السمك يبكي. الدنيا دسني قطرها والمين انا هاشكي، رمت همومي ببحرها طلع السمك يبكي. لو لسه ساكن فيك الخير ما كنا يا دنيا، فكرنا نربط في الكولدير كوبايه ألمونيا. الدنيا دسني قطرها والمين انا هاشكي. الضربة الفاضية، إخراج هشام بلال. وبعدين يا سي يوسف هنعمل ايه في موضوعنا؟ مش عارف يا رستم، انا طول الليل بفكر في الطريقه اللي نخلص بيها من المديرين بتوعنا دول. والله العظيم شكلك بتسجدني وبتنيمني وبتقول لي اي كلام. طب وانا هعمل كده ليه؟ عشان خلاص مشكلتك اتحلت وخلصت من اللي اسمه حسام دوت. انت هبل يالا. بتسأل ليه؟ يا حبيبي افهم، انا صحيح خلصت من حسام بس مشكلتي لسه ما اتحلتش. ازاي بقى؟ الزفت اللي اسمه سالم ده استحاله يجوزني ياسمين، واكيد هيجوزها لواحد تاني. يعني انا عمري ما هوصل لياسمين غير لما اخلص منه هو شخصيا. مظبوط. يعني انا لو كنت عايز اقتله قبل كده عشان المشاكل اللي عملها لي في الشغل بس، فانا دلوقتي عايز اقتله عشان مشاكل الشغل وعشان ياسمين. فهمت حاجه؟ ايوه فهمت. يا سلام، اول مره افهم. انا كنت فاكر انك هتخلع من الاتفاق وتسيبني للي اسمها مايصه ديت. معقول يا صاحبي اخلع واسيبك للولايه اللي بتهزقك وبتمسح بكرامتك الارض دي؟ يا عم اسكت بقى ما تفكرنيش. وبعدين انت السبب يا اخويا، شرطتني وفضحتني. حقك عليا يا صاحبي، انا هخليها تندم على كل شتيمه شتمتها لك وكل تفه نزلتها على وشك. يعني هتعمل ايه يا يوسف؟ احنا لازم نلاقي حد مضمون يخلص لنا الحوار ده. بس لقيتها. والنبي يا يوسف الله يخليك ريحني وقول لي رايحين فين. يا ابني استرجل شويه بقى، مالك خايف من ايه؟ يا سلام، طبعا على رايك. هخاف من ايه؟ هو في حاجه تخوف؟
كل حاجة حوالينا تطمئن والحمد لله. ماشيين في أرض زراعية والدنيا ضلمة كحل، وممكن أي حد يطلع علينا ويسرقنا ويقطعنا. رستم يا حبيبي، انا وانت كل اللي في جيبنا ما يكملش 15 جنيه، يعني لو طلع علينا حرامي هنصعب عليه ويروحنا، مش بعيد يدينا تمن المواصلات واحنا ماشيين كمان. طب على الأقل يا سيدي ريحني وقول لي رايحين على فين كده. هقول لك عشان اخلص من قرفك. يا ريت. الواد شريف اللي معايا في الشغل اشمعنى؟ كان ماسك المنطقه دي من فتره وبينزل المستشفيات اللي فيها، وفي مره سمعته بيقول لسالم الزفت انه مش عايز يجي المنطقه دي تاني. ليه كفالة الشر؟ عشان خايف. من ايه يا كفالة الشر؟ من قهوه السفاحين. افندم كفالة الشر؟ قهوه السفاحين بيقولوا ان في المنطقه هنا قهوه كل اللي بيقعدوا عليها سفاحين، لدرجه ان هم سموها قهوه السفاحين. سفاحين يعني، ولا هم صنايعيه وبياخدوا فلوس كتير فسموهم سفاحين يعني؟ لا، سفاحين من اللي احنا عايزينهم، وبياخدوا فلوس كتير عشان تبقى عارف. طب والناس عارفه ان هم سفاحين ومتصالحين معاهم، يعني الموضوع ماشي عادي في المنطقه؟ احنا مالنا بقى يا عم، احنا هنروح ننقي سفاح حلو كده نقضي بيه غرضنا وشكرا. طب انت متاكد ان احنا ماشيين صح؟ بيتهيألي كده، الواد شريف كان بيقول لي انها في المنطقه هنا. طب ما تتصل بيه تتاكد منه. ما ينفعش، لو سالته عن مكان هيشك فيا لما سالم يموت، واحنا عايزين نبقى بعيد عن الصوره. عندك حق. بس انا متاكد اننا قربنا، لانه كان بيقول لي ان كل ما يقرب عليها بيحس انه هيعملها على روحه. حاسس انك عايز تعملها على روحك؟ انا عملتها بالفعل يا يوسف على روحي. يا راجل احنا كده شكلنا عديناها. وعندك شاي فريسكا المعلم دباح. ما تيجي نقوم نجري يا يوسف. بقول لك يا رستم، ابوس ايدك امسك نفسك عشان انا مش عارف اتلم على اعصابي. يا سلام يا سلام، امال فين فان دام اللي كان ماشي في قلب الحقول معايا من شويه؟ مش عارف بقى يا رستم، المكان يقلق فعلا. ايوه يا ابو الصحاب. ايه يا عم في ايه بخضتنا؟ امسك نفسك يا لافلي، ما تبقاش خفيف. يا عم احنا ما اتخضناش ولا حاجه، احنا بس ما بنحبش الصوت العالي. نن عين امي من جوه والله. ايام سوري. هو البطل اللي معاك مبرق كده ليه؟ لا ما تاخدش في بالك، هو كده معلش. يعني ممكن اسالك انت مين؟ محسوبك ميدو الجن، مسؤول المشاريب والمزاج في قهوة السفاحين. تشرفنا يا ميدو. قلب ميدو من جوه. هتشربوا ايه؟ انا هاخد حجر وكوبايه قهوه. احلى قهوه واحلى حجر. والباشا هيشرب حاجه ولا هيفضل مشنوق كده كتير؟ انا هاخد شاي بحلقي. لا حلوه بجد، ضحكتني يا سيدي الله يبسطك. شكلك كده يا باشا فايق ورايق، وهاتلك قتيل مظبط لك مزاجك. لا قتيل ايه يا عم، انت هتجيب لي مصيبه. ايه ده؟ هو انتوا مش سفاحين ولا ايه؟ اوعوا تطلعوا مخبرين، انا بدات اقلق منكم على فكره. مخبرين ايه بس يا ميدو؟ احنا مش مخبرين ولا سفاحين. امال انتوا ايه؟ احنا شغالين في الادويه. يا لهوي، يخرب بيت انفعالاتك المفاجاه. يا لهوي عليا وعلى حظي الحلو. عليا النعمه، انا بحبك اكتر من ابويا وامي. يا سيدي الله يخليك، بس ممكن اعرف ليه؟ يا باشا ده انا بدور عليك بقالي كتير، وانما يا باشا هشوف لي اي برشام معاك كده عشان انا تعبان قوي. طيب قول لي بتشتكي من ايه عشان اقدر اساعدك. انا بشتكي من كل حاجه واي حاجه. بس خلاص فهمتك. الشريط ده تاخد منه حبايه واحده وهيعمل معاك فوق الصح. حبيبي يا دكتور، I love you so much. 1 minute والمشاريب تبقى عندك. يا نهار اسود ومنيل، ده رفع الشريط كله يا يوسف. ومن غير ميه. ده ممكن يموت. انت اديته ايه بالظبط؟ يا عم لا هيموت ولا حاجه، ده ملين عشان الامساك، اللي حواليه هم اللي ممكن يموتوا. طب احنا هنعمل ايه دلوقتي؟ هنختار واحد من السفاحين دول ونكلمه عن موضوعنا. طب انت ايه رايك نكلم الراجل ده؟ ابو شنب ده؟ ايوان. لا انا مش مرتاح له، شكله شراني قوي ومش هنعرف نتعامل معاه. طب انت ايه رايك في اللي قاعد جنبه او وراه؟ ابو شنب ده؟ ايوان. لا برضه مش مرتاح له. ماله ده كمان؟ وشه كله غلط، ملامحه حاده قوي. طب بص هناك على اللي بيعمل حمام في نص القهوه دوت. ابو شنب ده؟ ايوه يا ابو زفت. ماله؟ ايه رايك فيه؟ قذر جدا، ازاي يعمل كده قدام الناس؟ يا عم احنا هنناسبه، ايه رايك نخليه هو اللي ينفذ العمليه؟ لا برضه مش مرتاح له. ليه بقى؟ مش عارف، حاسه عصبي كده. ما احنا يا يوسف لو قعدنا سنه في المكان دوت مش هنلاقي سفاح كيوت. ولا يا رستم، بص على الراجل اللي بيتكلم في التليفون هناك ده. ابو شنب دون؟ ابو شنب ايه بس؟ ده هو الوحيد اللي على القهوه ما عندوش شنب. يا عم مره من نفسي، ما انت هاريني من الصبح. اسكت خلينا نسمع بيقول ايه. ايوه يا ست الكل، اهلا طمنيني عليكي، لو احتجت اي حاجه انا تحت امرك. بيتي مفتوح لك في اي وقت. لا ولادك دول ولادي. ماشي خلي بالك من نفسك،
مع السلامة مع السلامة يا ست الكل. سمعت يا ده رستم؟ سمعت، بس اخر حته فاتتني. شكله راجل طيب وجدع. هو فعلا شكله راجل طيب وجدع ومش سفاح. بس يبقى نروح نسأله. يسأله على ايه؟ يا ابني نفهمه الموضوع وهو بقى يرشح لنا السفاح المناسب لموضوعنا. والله العظيم شكلك هتودينا في داهيه بافكارك دي. تعالى بس مش هتندم. انا متفائل خير جدا بالراجل ده. اشرب شايك يا يوسف يا ابني. ربنا يخليك يا عم راضي. ما بتشربش شايك ليه يا رستم يا حبيبي؟ ها مش عاجبك الشاي ولا ايه؟ لا ازاي يا عم راضي؟ ده كفايه انه جاي منك. قولوا لي بقى، تعشيتوا ولا نبعت نجيب عشاء؟ متعشين يا باشا كله زي الفل. بتكلم جد والله، مش عزومة مراكبية يعني يا باشا والله واجبك وصل بزيادة. طب قولوا لي اقدر اخدمكوا ازاي؟ انا تحت امركم. الامر لله يا حاج راضي. بص يا حاج، بصراحة كده احنا جايين القهوة دي عشان عايزين سفاح يا حاج راضي. مضطرين والله يا حاج، ما عندناش حل تاني. طب وفيها ايه يا ولاد؟ الظروف ساعات بتخلينا نعمل حاجات غصب عننا. الله ينور عليك يا باشا. بس انا عارفين طبعا انك مش سفاح. احنا جايين لك عشان ترشح لنا السفاح المناسب لينا. اصل بصراحة كده احنا اول مرة نعمل حاجة زي دي. ما تقلقوش يا ولاد، طلبكم مجاب بإذن الله. أنا هرشح لكم كام واحد كده وانتوا تختاروا ما بينهم وعلى ضمانتي. مش قلت لك يا رستم اني متفائل بالحاج ده جدا؟ يا سلام، ده كفايه السماحه والقبول اللي في وشه. السلام عليكم يا عم راضي. وعليكم السلام يا مراد يا ابني. اقعد اشرب الشاي. تسلم يا حاج، انا مش جاي اتضايف، انا جاي اقول لك كلمتين وماشي على طول. تحت امرك يا حبيبي، امرني. بعد اذنك يا حاج ما تبقاش تركن الفيسبا بتاعتك قدام المحل تاني علشان بتضايقني. يوسف هو ازاي بيكلمه كده؟ هو عم راضي ده طلع هفق ولا ايه؟ اخرس لا يسمعك يا مراد يا حبيبي، احنا جيران، يعني فيها ايه يعني لما نستحمل بعض شويه؟ الله، بلا جيران ولا بتنجان، انا مش هكرر كلامي كتير، ما اشوفكش راكن الفيسبا قدام المحل تاني، مفهوم؟ اللي تشوفه يا ابني. أعوذ بالله، استغفر الله العظيم يا رب. الناس بقت وحشة أوي يا ولاد. كنا بنقول إيه؟ معلش بس لو ما فيهاش قلة أدب مني يا عم راضي، هو إيه اللي حصل دلوقتي ده؟ لا حاجة بسيطة، قتلته. هو حاطط كيس دم والرصاص ده كده وكده، يعني اللي حصل ده طقس من طقوس المكان أكيد. لا قتلته موته يعني. ليه يا معلم؟ عيل ما ترباش وأهله ما علموش الأدب، قلت ربيه أنا. ليه قتلته ليه؟ طب كنت اديله فرصة يطبق اللي اتعلمه. ما تشغلوش بالكم انتوا يا ولاد بالتفاصيل دي. تفاصيل إيه يا معلم؟ ده في واحد مات، أنت إزاي الموضوع عندك بالسهولة دي؟ مش شغلتي يا ابني. وأنت شغال إيه؟ سفاح. يا سلام، معقولة يا حاج راضي؟ بقى انت سفاح قد الدنيا وسايبنا ندور بره؟ وكمان كنت هترشح لنا ناس غيرك؟ ده ايه القلب الابيض ده يا عم راضي؟ يا ابني الحاجات دي ارزاق، وانا ما بحبش اقطع رزق حد، بس لو انتوا عايزيني انا اقوم بالشغلانه دي انا تحت امركم، ولو مش عايزين انا تحت امركم برضه. يتقطع لساننا لو قلنا مش عايزين. يبقى على خيرة الله. قولوا لي بقى ايه الحكايه بالتفصيل الممل؟ الضربة الفاضية شارك بالتمثيل إيما عاكف، خالد عبد السلام، أحمد مجدي، حمزة خاطر. كلمات المقدمة والنهاية سمر حسين آدم. ألحان محمد عبد المنعم. توزيع موسيقي باسم منير. هندسة صوتية هشام بلال. مكساج محمد عبد العظيم، حسام عبد العظيم. تأليف ورشة الكتابة بريديو 1. إسلام شلباية، مصطفى نعمان، أحمد مجدي، مصطفى الحارس، أحمد مصطفى. مدير الإنتاج أحمد حلمي. الإدارة المالية نشأة صبح، محمود عبد الودود. رؤية فنية خالد بركات. الضربة الفاضية، إخراج هشام بلال.